أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله. مثل نوره كمشكاة فيها المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء. جميل، أحسنت. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. لا إله إلا الله. نور الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري. فيكم ما شاء الله. بسم الله. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا
يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. ما شاء الله. يسبح له فيها بالغدو في بيوت